زلزل الزلزال وارعد علنا والرعود، واحسب الموقف اليامن شعق دخانها، دمر الحوثي وما حاش معه من الزيود، وادحر شعار البلا كربلا واعوانها، جازه بسوه جليل المروه ماشفود، والبشر تجزب سيئاتها واحسانها، صالح الفاسد يعيث الفساد بلا حدود، غار مثل الفار تفسد على جيرانها، ما درنا عام اول زبن عند السعود، يوم جلده محترق من لظى نيرانها، وزبنوه اخوان نوره وطقوا له عمود، ويوم شاف العافيه خانها بوطانها، ما يفك الدار غير القشر لاحتك عود، والعلوم الغانمه خانها من خانها، ارفع المنسف ترى ما يفيد مع الجحود، ونزل السيف المصقل على لحيانها، وابذل الهمه لدينك عسى دربك سنود، ان حفظت الدين دولتك صنت اركانها، واحذر اهل الغرب والشرق لو صاروا عضود، ما يعينك من على غير دينك شانها، المصالح مثل ما تجمع تفرق جنود، وما تدوم الحال والمصلحة ميزانها، وجعل حزم العاصفة لا سكن يتليه نود، وابله يحيى الجذوع وهشيم اغصانها، وينشر الملة على كل حيد من الحيود، وتسلم العالم من قلوبها ولسانها، وما ذكرت الا الحقيقة بلا نقص وزود، ومن سريع وارث جزلها واسمانها، ويا هل العوجة عليكم من ميراث الجدود، سلم للسنة وحرب على عدوانها، وزلزل الزلزال وارعد على نور رعود، واحسم الموقف ليامن شعق دخانها.